السلام عليكم البنات، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى الف خير. دريات ما تنسونيش من اللايكات وندخلوا في الموضوع. المهم كلكم عارفين المشكل اللي فيه روعة بيوتي. شفنا واحد يعني كاين البعض من المؤثرين اللي تضامنوا معاها، وغنخليكم مع اشنو قالت المؤثرة ايمان كوين. قالت لك يا لالا انا معروفة انني عمرني ما كندخل في شي مشكل، وماشي من الناس اللي كيبغيو يديروا ال buzz بالمشاكل، ولكن اليوم قلبي ما قدرش يسكت. روعه بيوتي عمرها ما قلبات على ال buzz ولكن ولا المشاهدات عفوا. بحالنا كاملين عندها وليدات صغار كيتسناوها كل نهار، الخطا كيوقع. هنا كتقول زعما انها هي غلطت، كلنا كنغلطوا. قالت لك الخطا كيوقع من اي واحد، ولكن العفو هو اللي كيخلينا نبانو انسانيين. قالت لك كنطلب منكم بكل محبة ورحمة من اصحاب الحق يتنازلوا، فهي ام واطفالها بحاجة ليها يوميا. والله ما كرهناش يحلوا الموضوع حبيا، مثلا تعويض ولا، ولكن بصراحة يعني وليداتها وهذا بنتها صغيرة، التعويض بوحدو 20 مليون. عاد زيد انهم تيطالبوا ب 300 مليون. المهم الله يفرج عليها. شفت حقتها طاطا هالة هي هضرت عليها شحال من واحد، ماشي طاطا هالة. المهم والله الا من القلب كنتمنى ان ربي يفرج عليها، لحقاش زعما بزاف. راه داك ال live اللي كانت خرجت بيه راه هضرت باحترام واخا هكاك، كانت هزت شوية صوتها، ولكن ما كانش فيه شي حاجة اللي عيبه نهائيا. المهم مرة اخرى كنتمناو ان ربي يفرج عليها، وان كيف ما قالت ايمان كوين يتنازلوا على الاقل التعويض ياخذوه، ولكن ترجع لوليداتها رحمه، وهذا رحمه بدوك الوليدات. والله العظيم زعما راه واخا تقول لي البو ولا ما عرفت الجدة ولا ما عرفت شنو هو بالنسبة للوليدات، انا ما كانش حداهم هما كتكون فهمتوا يعني ما كاينش شي بلاصة، ما كاينش شي حد اللي تيعوض البلاصة ديال الام، واخا يكون باهم واخا تكون جداهم تحماق عليهم، ولكن الام بوحدها. المهم كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، خفيف ظريف. شكرا لكم وتهلاو في راسكم والسلام عليكم.